السلام عليكم البنات. اليوم غادي نقدم لكم مشتريات مفضلاتي لهذا الشهر اللي جربت في شهر فايت في شهر 9. قبل ما نقدم لكم لي برودوي اون فيت انا كنجربهم على الاقل شهر، سي المينيموم عندي، عاد باش ديك الساعات نجي نقول لكم لافي ديالي واش مزيان ولا ما مزيانش، واش عجبني ولا ما عجبنيش. هاد الشهر هذا شريت غير حوايج عجبوني 100%. غادي نوريكم غير المكياج غير الميك اب، ما كاينيش لي جيل دوش وتربيغ تو لي سوان دو بوتي او الكور، هذيك غادي نديرو فيديو اخر. دوكو غادي نبدا، غادي نهز اوازا، غادي نبقى نوريكم هادشي بشويه مخربش. دونك فوالا غادي نوريكم هاد لاباليت هدى بيوتي 3D highlight. Donc c'est un highlighter اللي مكيعرفهاش هدى بيوتي، سي une youtubeuse très connue اللي خرجت لا مارك ديالها ديال المكياج و سي هدى بيوتي. اش نقول لك، هدى بيوتي انا ما كتعرفهاش راك ما عارف والو. عندها بزاف لي باليت، ولكن انا خديت هذه حيت هذه اللي كتجي مع لا كولور ديال الجلد ديالي، حيت كدير هي للناس البيضين والكحلين. دوكو انايا خديت هذه. دونك هنايا عندها واحد هايلايتر كريم غادي نوريكم. فوالا لايلايتر كريم كيكون بحال هكا، ماشي بالضروري تحطو على وجهك. انا بعض المرات ملي كنكون لابسه دو باغ ولا هذا كنحطو هنايا مع اون غوب دو سواري، باش جوستومون ملي كتجي ديك لا لوميير تبقى تحط على هنا، على هاد العظيمات اللي هنايا. فريمون داك لي بوين استراتيجيك باش نوليو لا ستار، ما نبانو غير حنايا. دونك هذه هي لا بروميير باز، وديك الساعات كنجيو كنحطو هاد لايلايتر بودر عليه، وشتو راه كنلمعو بلوس. وهنايا لو بلاش كتجي كتحط هاد لا كولور على لو بلاش، وهاد لا كولور الاخرى اللي ان بو بلو فونسي كتحطها هنايا بور فير لو كونتورينغ على الكونتورينغ. هادشي كديرو في الاخر اون فوا ملي كتكوني ساليتي الميك اب ديالك كامل، وكتجي تحط غير لايلايتر. وهاد لا باليت هادي الي كومبليت زعما كتخرج عرفتي راه كتخرج واو، كتخرج زاز. باش نجي عاوتاني نكملوا على هدى بيوتي. شريت هاد لا باليت ديالها لا روز جولد اديشن. دابا عاد خرجت وحده اخرى سميتها لا ديسك باليت ديزير، انا مازال ما شريتهاش. دونك فوالا لي فار ديالها كاينين دي فار مات، دي فار ان بو بلو ساتيني، وهادو لي فار كريم. ملي كتجي كتحطي يدك، شوفوا بحال دابا هذا غادي نحط عليه يدي، شتي كاينه فيه صبعي مطبوع فيه. و لي كولور فرانشمون لي كولور هذا باش صيبت اليوم هاد الميك اب. هاد لي برودوي اللي غادي نوريكم هما باش صيبت هاد المكياج. دونك اشاك فوا ملي غادي نوصل البرودوي اللي انايا استعملته دابا غادي نقول لكم بالحق فيلميت لكم الفيديو ديال هاد الميك اب، ولكن الضو ما خرجش مزيان حيت كنت شونجيت لونغل. بغيت نجي بلوز اليس حيت كنجي بهاد لا بوزيسيون دي كنجي فيه معذبه، و بغيت نبدل لونغل. ملي جيت نبدل لونغل ما كانش بزاف لا لومينيزيتي، و دوكو لو ماكياج ما كانش الميك اب ما كانش كيبان ليا في لا كاميرا، وقررت ما غاديش نديرو في لاشين مره اخرى ان شاء الله ملي نشري ليكليراج نيسيسير. دوكو هادي باقا كتباع لحد الان في سيفورا. الا باقا بغيتو تشريوها راه كنقول لكم كنصحكم تمشيو دابا حيت منين خرجت ديك لا باليت ديالها الاخرانيه هادي ما غاديش تبقى، غادي تباع عاوتاني كتبلوكا، ومع الوقت هادي غادي تولي اون اديسيون كوليكتور. دونك كنصحكم تمشيو تشريوها. انسيت كاينه هاد باليت اللي كنت حيت هادي الاخرانيه اللي خرجت. فوالا فرانشمون هادي حتى هي الموت تقريبا نفس الميك اب. دو فين مشيتي؟ بقى تدور لي عاوتاني هنايا. هاد لي كولور عاوتاني تقريبا نفس لي كولور اللي انا دايره اليوم، سي دي كولور شود. جاك العطش ولدي شرب، جاو لي قرعتنو باش يشرب ولدي شرب، جاو لي قرعتنو باش يشرب. ماشي بزاف هذا، ماشي بزاف. نقول لكم تقريبا في شهر 8 واحد في شهر 8 خرجت. وهذه حتى هي سي لا مارك دو لا غام دو لا مارك اوربان ديكي. عندهم لا نيكيد لا تشوكولات بار، لا
لا شخوا على شوكولات بار جو بونس كو ديال اوربان ديكي وكاينه لا نيكيد واحد لا نيكيد جوج لا نيكيد ثلاثه وهذه هي الرابعه سموها لا نيكيد هيت. هذه حتى هي زوينه مازال هذه مازال ما درت لكمش بها شي توتو كاع مازال ما قدمتهم لكم. هاد لي 3 باليت هادو منين شريتهم ما درت حتى فيديو عليهم في لاشين. كان خصني ندير واحد فيديو زعما ديكوفيرت منين راه شريتهم وهذا ومونسويت اونسويت واحد اخر باش نزيد ندير واحد تجربه الميك اب واحد زعما مكياج سامبل النهار ومكياج ديال الليل. ما عليناش ما كانش عندي الوقت وديكو ما درتش مكياج باش نبقاو ديما في لي باليت. كاينه هاد بيت باليت كتجي بحال اون بتيت بوشيت عرفتي غزاله كتحمق عجبتني بزاف. هادي من ماريونو شريتها با غونشوز حتى هي هذه استعملتها بزاف. هذه دوس على الدكاكه حتى هما نفس الكولور كتشوفوا شويه انايا دوك الالوان اللي كيعجبوني هما دوك الالوان الترابيه ان بو توب ان بو فريمون دوك لي كولور اللي كيكونوا سخانين شويه كيعجبني انا داك الكولور كيجيو مع الوجه ديالي. دونك هذه حتى هي هذه هي شحال الثمن ديالها. هذه كنت شريتها شي حاجه بحال 12 اورو و هادو غاليين. دونك هادي الا ما كذبش كتكون دون لي 50 اورو شي حاجه بحال هكاك الا ما كانش 55. هادي بور لي فار كتكون 66 اورو ولا لايت جو كخوا 40 اورو كي شوز كوم سا. هادو سي غاليين مي فوالا ما كنشريش دائما لي مارك كيعجبني. بعد مرات نشري بحال هذا باليت وعجبتني فرانشمون الي بلوتو با مال بشي حاجه ب 12 اورو سي ريان دو تو فرانشمون سي ريان دو تو. دونك فوالا وكاين عندي واحد لا باليت اخرى هادي سي ان كو دو كور سي دو لا مارك سليك عندها الباكاجين توتالمون مات و سي لا باليت اي ديفين. هاد لا ميم باليت كاين فيها بزاف د لي كولور. انا خديت هاد لا كولور هادي جو غادي نوريكم بالحق عمرني مازال ما استعملتهاش زعما شريتها هادي في سيفورا ب 9 اورو شي حاجه بحال هكاك 7 اورو ولا شي حاجه بحال هكاك بين 7 و 9 اورو بلا ما هذا و لي كولور اش نوريكم بحال دابا هادي كيبانش بزاف عندي ما عنديش الفوكس. هنا كولور اخرى غادي نوريكم بون هادي شفتوا. دونك فرانشمون انا كتعجبني حيت الثمن ديالها ثمن زعما مزيان لا كاليتي ديالها ولي فار ماشي لي فار راكم شفتوا ماشي سي دي فار بودرو زعما ما كيديروش دوك لي شوت ملي كتجي دير الميك اب ديالك كلشي كيطيح لك هنا وكخصك تعاود كلشي من الديبار نو زعما وساهلين باش تجي تخدمهم زعما كلشي كيستومب فاسيلمون كيستومباو كيستومباو دغيا. دونك فوالا هذه هي اخر باليت ديال فار بوبير اللي غادي نوريكم. غادي ندوز لا باز. عندي واحد لا باز هذه نيكس هذه راه معروفه هذه راه جو سي لا ميور باز في هاد لا مارك عن نيكس هي اللي استعملت اليوم سي لانجل فاي. هذه ما بقيتش عاقله شي حاجه بحال 8 9 اورو ولا 10 اورو شي حاجه بحال هكا. توت مانيير غادي ندير لكم كلشي لي ليان في لا بار ديال ديك الساعات سيروا ضربوا دويره باش تشوفوا الاثمنه وتحطوا في وتكون عندكم فكره على لي برودوي على حسب الاثمنه وعلى حسب لا كاليتي واش حاجه مزيانه ولا لا. دونك هذه عندي هاد لا باز ديال نيكس وعندي توجور دو شي نيكس عندي هاد لو سبراي اللي كنجي كنحطو في كاع ما كنت درتو غادي نجي ندير واخا ما درتش شي حاجه مشارجيه غادي نجي نديروه. دونك فوالا كيما شفتوا هذا سي ان سبراي كنديرو في لافان باش نجي المكياج يتشد. الاغلبيه انا كنديرو ملي كندير شي مكياج مشارجي شي مكياج ديال لي سواري شي حاجه بحال ديال العراسات ولا شي تخربيق ما كنديروش ملي كندير شي مكياج سامبل او كوتيديان بحال دابا بحال هذا. ولكن فوالا سيتي لوكازيون باش نوريكم كيفاش كيتستعمل. دونك فوالا حتى انا ما كنتش غالي بزاف و توجور دو شي نيكس شريت هاد لا بودر ترانسليسي اللي كنجي كنفيكسي بها لونتي سيرن ديالي. شريت با مال دو برودوي عند نيكس حيت سي اول مره نجي كنكتشف هاد لا مارك وجربتها وكاينين البرودوي تعجبوني بزاف و برودويات اخرين
صراحه كان واحد البرودوي انا ما عجبنيش بزاف ولكن الاخرين زعما يسون توب. وعاوتاني نمشي هاد لا مارك هادي سي مارك واحد لا مارك زعما بروفيسيونيل وبالاثمنه ديالهم زعما امتينه يا ويلي يا حي على العربيه ديالي اثمنه زعما ابوردابل، ما عرفت كيف نقولها بالعربيه، ولكن زعما ماشي شي حاجه غاليه على المكياج، ماشي بحال هادي غير افوار. دونك فوالا هادي باش بور فيكسي لو تان. مي جينيرالمون انا حطيت هادي اللي حطيت اليوم لو تان ديالي لو تان باش نفيكسي لونتي سيرن ديالي. و لونتي سيرن اللي انا حطيت اليوم حطيت لونتي سيرن دو شي بينك. سي ان لونتي سيرن كوريكتور 16 داك يشد لك 16 ساعه. جي بري اون كولور شير كلير هدايا اون نيميرو 01. الا ما كذبت غادي يكون شي حاجه بحال 2 الاورو شي حاجه بحال هكا. هذا اللي كنستعمل دابا تقريبا يوميا، عرفتي راه كنحماق عليه. و فوالا هذا سي ان فافوري جادور. وكاين عاوتاني هاد لونتي سيرن ديال نيكس الفوكس مابغاش يخدم، ما عرفتش علاش، ني الفوكس ني لو فلاش ني انا كدير لي عجبها ما عرفتش علاش. وخلاص هذا شريت هذا لونتي سيرن ديال نيكس باغي ديال لا غام دون لا غام اش دي بحال هاد لا بودر حيت سي لا غام اش دي او ديفينيسيون، ولكن هذا ما عجبنيش. جو بريفير بلوس هذا اللي الاخر هذا اللي عاد وريت لكم ديال بينك. جو بريفير كو ديال نيكس. بورتون هذا نيكس كان شويه غالي على هذا الاخر. في لو برونزر اللي استعملت اليوم استعملت هذا البرونزر هذا ديال شي سيفورا اون كولور ريو دي جانيرو. انا جيت من البرازيل، انا شتي عندي البرونزاج تاع لي برازيليان. استعملت هاد لا بودر هادي باش درت الكونتورينغ و جيت خدمت به هذا جيت خدمت به لو تان ديالي. الكونتورينغ انا كنجي كنديرو هنايا وهنايا على هاد العلم هنايا باش يجي الفيزاج نحيف و ستركتوري زعما يكون ما عرفت كيف نقول، ولكن يكون داكشي في شكل كوا ماشي بحال هذه. سي une palette pour le teint c'est une palette ديال كيكو سميتها فيس باليت اللي نحلها باش نوريها لكم. دونك هذا كاين لو برونزر لو بلاش اي شنو سميتو اي لايلايتر. دونك غادي حيت ما درتش لايلايتر غير باش نوري لكم الفرق. بان لكم الفرق غادي نحطو هنايا وسي. لا هنا درت فيه بزاف. دونك فوالا هذا هذا انا كنديرو بحال دابا هكايا ملي كندير شي مكياج زعما سامبل. الا بغيتو شي مكياج بحال دابا تمشيو بيه للمدرسه شي حاجه بحال هكا كنصح لكم تستعملوا هذه. الا قدرتوا تشريوها تكون عندكم. انsuite كاين هذا الفونتان ديال نيكس هدايا يسابيل سي ان توتال كونترول. اي فرانشمون هذا بحال تقريبا بحال لو فونتان اللي انا حطيت على وجهي. انا كنستعمل دريموندر ديال ميبلين وهدايا نيكس. هدايا نفس الشكل ولكن كيجي كيخبع بزاف لي تاش لي زامبيرفيكسيون لي بوطون. هذا زعما الي كوم اسي كوفون بارابور هذا اللي انا دايره اليوم، حيت انا ما كنبغيش شي حاجه زعما ملي كنجي نحط الفونتان خصني يكون تكون عندي البشره كوم ناتوريل، ما تجيش ما نحسش براسي بحال الا دايره شي ماسك ولا شي حاجه بحال هكا، خصني نكون مرتاحه. دونك دوكو هدايا باغ كونط هذا راه صغيور، شوفوا صغيور نقيطه. هذا راه صافي جا عندي واحد الشفار جالس كيسرق ليا في الماتيريال. هذاك ولدي سي با جونتي. شريت هادي دو شي بينك كوسميتيك توجور. سي هذا واحد لو سبراي باش نجي نغسل به لي بانسو ديالي. هادي ماشي اول مره كنشريه، سي ما نعرفش شحال مره. داكشي علاش باقي عندي جوج مازال ما حليتو هذا حيت باقي عندي واحد فيه شويه. و دوكو بغيت نوريه لكم في المفضلات ديالي ديال الشهر باش نقول لكم فوالا بانني حتى كنفضل بعد مرات نستعمل لو سبراي حيت ما هي سيل تو بلي عافاك جلس ولدي مزوقه فيك جلس خلي المكياج ديالي. لا
بعض المرات ما كيكون عندي لي بانسو كنخدم بهم و كنسى نغسلهم ودوكو ملي حتى كنجي كنوقف على الحاجه على شي بانسو كيخصني نمشي نغسلو هذا كنستعمل هذا في 2 دقائق كيكون نقي. و شنو كاين اخر من طونك برودوي كاين هاد لا بيت باليت اللي انا استعملت اليوم سميتها ليبس باليت ديال كيكو. هذه عاقله على ثمنها شريتها شي حاجه بحال 6 يورو 5.95 ولا 6.95 الا ما كذبت. هادو سي دي روج على ليفر مات. انا اليوم استعملت هذا دونك هذا اللي استعملت فرشمون. هذه هاد لا بتيت تاليت هذه اللي ديت معايا ملي مشيت لفاكونس لدبي وهذه اللي كنحط معايا في الساك ملي كنكون خارجه النهار كامل بحال دابا شي حاجه بحال هكاك. و كنجي الا بغيت نبدل لي روج عليه حاجه بحال هكا كتجيني ساهله. اون باليت فيها 6 خفت لكم غلطت داكشي علاش عاودت حسبتهم. دونك فيها 6 لي كولور ب 6 الاورو تقريبا. انا كتجيني فرانشمون جاتني مزيانه ورخيصه لثمنها. لا كاليتي لي بيان سي دو روج ليفر مات ما كيتحركوش نهائيا. بطبيعه الحال ملي كتوصل واحد المده تقريبا 3 4 وشكون قال لك تمشي تخشى تما؟ شكون طبلوكي تخرج راسك؟ انا خليني مع مالين يوتيوب ومع مالين المغرب. دونك فوالا كاين هاد لا باليت. انsuite عندي هاد لو كريون دو زامبو اللي خديت عند بينك باغي. هنايا ابيض شفتو كيفاش لي بيغمون عندهم. انا اللي كتعجبني في هاد لا ماركه هاد بينك اول مره كنستعملها وصراحه عندهم لي برودوي ديالهم عندهم لي بيغمون بزاف. بحال دابا هاد الكحول هذا انا ما عنديش الكحول ما كنستعملش حيت انا كيبيعوا ليا شفتو كيطيح ما عرفت كيفاش نقول كيطيح ليا الكحول كيفيض ما عرفت كيف فوالا راكم فهمتوني. وملي كتستعمل بحال هذا القلم دابا هذا ما كينجلش نهائيا كيبقى بحال الا عاد صيبته. دونك هذه اللي كتعجبني عند بينك. عندهم لا بيغمونطاسيون مي هائله لواحد الدرجه ما كتصوروهاش. غالبا عند لي زوت مارك ما كيكونش عندهم خصوصا بداك الثمن. دونك فوالا من بعد كاين غادي نجي نوري لكم هاد لي بتي غلاس ديال ميكست. هادو شريت واحد باكيه واحد البتي باكي كانوا فيه 3 واحد عطيته لمابلته وخليت انا هاد جوج سي دي غلاس. عرفتي الريحه ديالهم راه كتقتل. ساسون génial. Ça sent le caramel. شنو سرقتي ليا انت عاوتاني؟ ايه شنو سرقتي ليا؟ ثاني هاد الماسكارا ديزاين ستيل اي سورسيل. انا هذا كنستعملو كازيمون tous les jours et franchement عجبني بزاف. toujours de chez Pink. رخيص لواحد الدرجه ما تصوريهاش خويا شريت اورو شي حاجه بحال هكاك. و اللي عجبتني هي كنقدروا كنستعملوا على الحواجب وعلى الرموش ما عرفتش شكون لهم هكا مي على هادو قبل ما نجي ندير المكياج بحال دابا على الحواجب ديالي كنجي منين اون فوا كو جي فيني نطلاسيهم وهذا نصيبهم كنجي كنفيكسي باسكو سي ان فيكساتور بحال هكا. دابا نوريكم et c'est transparent كيبان ودوكو كيجي كيفيكسي لكم الحواجب ما كيتفات. غادي نخليكم وغادي نقول لكم لا بروشين فوا ان شاء الله. نتمنى هذا الفيديو عجبتكم وإلا كنتو جداد في هاد لاشين كنصحكم تمشيو في لا بار دانفو وتابونيو في لاشين ونسيت ديزيني في سور لي ريزو سوسيو. ما تنساوش ديروا جيم وتبارطاجيو هذا الفيديو باش نزيد ندير لكم فيديوهات اخرين. دونك فوالا à très bientôt. Ciao ciao ciao.